ذوق بالله إجابته من الذوق فقال يا فاطمة ائتني بالكساء اليماني فوديني به فأتيت بالكساء اليماني فوديته به وسرت أنظر عليه وإذا وجهه يتلألأ كأنه بدر في ليلة تمامه وكماله فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسن قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت عليك السلام ويا قرة عيني وثمرة فؤادي فقال يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقلت نعم إن جدك تحت الكساء فأقبل الحسن نحو الكساء وقال السلام عليك يا جده يا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أتظن لي أن أدخل معك تحت الكساء قال عليك السلام يا ولدي ويا صاحب حوضي قد أذنت لك فدخل معهما تحت الكساء فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسين قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه وقلت عليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وثمرة فؤادي فقال يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقلت نعم إن جدك أخاك وتحت الكساء فدنا الحسين نحو الكساء وقال السلام عليك يا جده والسلام عليك يا من اختاره الله وأتأذن لي أن أدخل معكم تحت الكساء فقال عليك السلام يا والدي وشافي أمتي قد أذنت لك فدخل معهم تحت الكساء فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب وقال السلام عليك يا بنت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقلت عليك السلام يا أبو الحسن ويا أمير المؤمنين فقال يا فاطمة إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة أبي وابن أمي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقلت نعم وما لديك تحت الكساء فأقبل علي نحو الكساء فقال السلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال الله عليك السلام يا أخي ويا وسيء وخليفتي وصاحب اللواء قد أذنت لك فدخل علي تحت الكساء ثم أتيت نحو الكساء وقلت السلام عليك يا أبته يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال عليك السلام يا بنتي ويا بذاتي قد أذنت لك فدخلت تحت الكساء فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء خذا برسول الله في طرف الكساء وأومى بيد اليمنى إلى السماء وقال اللهم هؤلاء لأهل بيتي وخاصتي وحامتي لحمي ودمهم دمي ويولمون ما يولمون ويحزنون ما يحزنون أنا حرب لمن حاربهم وسلم لمن سالهم وعدهم ولمن عادهم ومحب لمن أحبهم إنهم مني وأنا منهم فجل صلواتك وبركاتك ورحمتك وقرآنك ورضوانك عليهم وأذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا فقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان السماوات إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرض مدهية ولا قمر منير ولا شمس مزية ولا فلك يدور ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء فقال أمين جبرائيل يربي من تحت الكساء فقال عز وجل ومهل بات النبوة ومعدن رسالة فاطمة وأبوها وبالها وبنوها فقال جبرائيل يا رب أتأذن لي أن أهبط للأرض لأكون معهم سادسا فقال له نعم قد أذنت لك فهبط الأمين جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم على لي ولا علي يقرب السلام ويخصك بتحية والإكرام ويقول لك عزتي وجلالي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرض مدهية ولا قمر منير ولا شمس مزية ولا فلك يدور ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا لأجلكم محبتي قد أذن لك إن دخل معهم تحت هل تأذن لي يا رسول الله فقال رسول الله عليك السلام يا أمين وهي الله إنه نعم قد أذنت لك فدخل جبرائيل معنا تحت الكساء فقال لي أبي إن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم رجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا
فقال علی لأبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اخبرنی مال جلوس هذا تحت الكساء من فضل عند اللہ فقال نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم والذی بعثنی بالحق نبی واصطفانی برسالۃ نبی وذکر خبر هذا في محافل اہل الارض ففی جمع من شیعۃ محبین الا ونزلت علیہم رحمت وحفت بهم الملائکۃ واستغفرت لهم الى يتفرقوا ولا فقال علی علیہ السلام اذن واللہ فوزنا وفاز شیعتنا ورب الکعبہ فقال ابی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یا علی والذی بعثنی بالحق نبی واصطفانی برسالۃ نجی ذکر خبرنا ھذا فی محافل اہل الارض وفیہ جمع من شیعتنا مہین ومحبین وفیہ مہموم الا فرج اللہ ہمہ ولا مغموم الا وکشف اللہ غمہ ولا طالب حاجات الا وقضى الله حاجته فقال علي عليه السلام اذن والله فوزنا وسعدنا وكذلك شيعتنا فاز سويد في الدنيا والاخره ورب الكعبه اللهم صل على محمد وعلى محمد دعائے مالکان عزت بارگاہ عزت میں آئے ہوئے ہر صاحب عزت کی حاضری اپنی بارگاہ میں قبول منظور فرمائے میرا مالک کسی کو بھی خالی دامن اس ذکر سے واپس نہ بھیجے ہمارا یہ فرش ادا کا اہتمام آپ تمام احباب کا یہاں پہ چل کے آنا محمد و آل محمد کا کریم مالک اپنی بارگاہ میں قبول منظور فرمائے بانیان کا یہ فرش ادا بچھایا لنگر نظر و نیاز کا اہتمام آج کے دن کا صدقہ مولا تمام کی توفیق خیر میں اضافہ عطا فرمائے ہمارے جتنے بھی مرحومین اس دنیا فانی سے چلے گئے ہیں مالک تمام کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے تمام کو شفاعت جناب السیدہ نصیب فرمائے کسی بھی علی ولی اللہ پڑھنے والے کو اس وقت تک موت نہ آئے جب تک قبر حسین کی زیارت نصیب نہ ہو اپنی اپنی دعاؤں کی مستجابی کے لیے امام زمانہ کی آمد کے لیے سہارا درود کر لیں بلند آواز سے صلوات اللہ